السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة اللي غادي نخدموا فيها بيان سور لو كور ديال لا بوليسيون. إذا كما كتعرفوا بأن البوليسيون في الكادر ريفيرونسيال فيها جميع لي بارتي، دونك أنا تسنيت يخرج الكادر ريفيرونسيال باش نكمل لكم هاد البارتي. دونك نكمل لا بوليسيون بيان سور، وصحاب اس في تي غنخدم معاهم لا جينيتيك هيومان اي لا بوبولاسيون، غنديروا فيهم لي زيكزارسيس. من بعد غنبدا نصور لكم تمارين ديال الاي تي بي ديال الميوسكل ديال لي لوا باش ان شاء الله نديروا البريباراسيون ديال ليكزامان ناسيونال. وكنفكر انني ندير واحد السلسله اللي فيها لي كيسيون كي سو ريبيت في ليكزامان ناسيونال. نحاول ندير هاد السيري، كنفكر نقسمها باش ما يكونش الفيديو طويل. دونك هادشي اللي كاين الشباب. دونك غادي نبداو ونكملوا الفيديو ديالنا. دونك اليوم شنو غادي نشوفوا؟ غنشوفوا لينيرجي نوكليير وغنشوفوا لينيرجي رونوفلابل. انرجي نوكليير انرجي رونوفلابل غنهضروا عليهم كيتحطوا في لي زيكزامان. دونك اول حاجه نتوما ديجا قريتوا النوكليير في الفيزيك ياك؟ دونك هذه غادي نسميها باش داكشي يمشي منظم لا بارتي كنظن لا بارتي نيميرو 6. هذه جات من بعد لا بوليسيون دو سول. لا بارتي نيميرو 6 شنو فيها؟ غنشوف فيها اول حاجه سيدي شنو هي انرجي نوكليير. خاصك تعرف انرجي نوكليير مزيان. هاد لينيرجي نوكليير هي واحد لينيرجي كي ريزولت من اياش؟ من ديزانتيغراسيون دي زيليمون راديو اكتيف. كيما عرفتوا في الفيزيك دونك عندي واحد نوايو بير كيقلب على الستابيليتي ديالو، كيدير ديزانتيغراسيون متفقين، كيطلق دي غايون سواء الفا الى اخره، راكم عارفين داكشي بيان سور. كيدير ديزانتيغراسيون باش يلقى لا ستابيليتي ديالو كيولي نوايو فيس مزيان. هاد لينيرجي نوكليير ممكن نستعملوها في بليزيور دومين مزيان. دونك لينيرجي نوكليير قلنا هي انرجي كي ريزولت دو لا ديزانتيغراسيون دي زيليمون راديو اكتيف. تري بيان، بحال اليورانيوم مثلا. هاد لينيرجي نوكليير خاص ليه بعدا خصو يكون عارف شنو؟ خصو يكون عارف دومين لي دومين ديال من؟ دومين ديتيليزاسيون في كنستعملو هاد لينيرجي نوكليير. اول حاجه كنستعملو لينيرجي نوكليير فين؟ كنستعملوها في الداتاسيون في التاريخ. غير الداتاسيون دو تيب باش ما يصيدكش، كنستعملوها في الداتاسيون ابسولو مزيان. حيت كاينه الداتاسيون غولاتيف. شنو هي الداتاسيون ابسولو وشنو هي الداتاسيون غولاتيف؟ الداتاسيون ابسولو كنستعملو فيها انرجي نوكليير كيعطيك لاج بريسي. مثلا هاد الغوش واحد الصخره شحال العمر ديالها؟ متفقين؟ فولكان بركان شحال العمر ديالو؟ واحد القطعه خشبيه شحال العمر ديالها؟ واحد الكادافر شحال العمر ديالها؟ كيعطيك لاج بريسي بالضبط شحال. اما الداتاسيون غولاتيف ما كنعرفش لاج بريسي وما كنستعملش لي زيليمون راديو اكتيف. متفقين؟ مثلا عندك انت واحد الطبقه صخريه واحد لاغوش مثلا، وعندك مثلا 3 سترات لا بروميير سترات لا دوزيام لا تخوازيام. ملي كنقول لك داتاسيون غولاتيف شنو كنعرف سولمون لوردر الترتيب ديالهم، شكون لا بلو ريسونت لا بلو اونسيان، شكون القديمه شكون الجديده. كنعرف غير الترتيب، يعني لاج ما عارفش، كنعرف غير الترتيب ديالهم انطلاقا من دي برينسيپ. دونك اللي نبغيك تفهم ان الداتاسيون ابسولو كتعتمد على لي زيليمون راديو اكتيف. عندك يقول لك في الداتاسيون غولاتيف كنعتمدوا على الانرجي نوكليير. سي فو، هنا ما كايناش انرجي نوكليير، هنا كنعرفوا غير لوغدر الترتيب ديال الطبقات، شكون القديم شكون الجديد صافي الترتيب ديالهم. لاج الله اعلم، الا بغيت لاج كنخدم بهادي داتاسيون غولاتيف. كاين اللي غيقول لي استاذ واش ممكن نعرف بها حتى لاج ديال ليتر هيومان وقتاش مات بالضبط؟ شحال الوفاه؟ ممكن. كيفاش؟ اول حاجه انا غنشرح لك هكا بسهله باش تفهمني. دابا حنا لداخل الجسم ديالنا واش عندنا انرجي نوكليير؟ واش عندنا لينيرجي نوكليير في الجسم ديالنا؟ بيان سور كاينه، مي كتجي من الكربون. كاين الكربون راديو اكتيف كياخذوه لي بلانت باش كيصاوبوا
الفينومين ديال الفوتوسينثيز باش كيصاوبوا الجلوكوز مثلا السكريات المواد العضويه لا ماتيغ اورغانيك دونك كيكون في الاتموسفير كياخذوه لي بلانت حنا كناكلوا لي بلانت يعني كناكلوا لا ماتيغ اورغانيك من لي بلانت كيدخل للجسم ديالنا وشنو كنديروا كنطرحوه عاوتاني سو فورم دو CO2 دونك كاين ايشونج بيننا حنا وبين لاتموسفير طونكو كاين ليشونج ما كايناش ديزانتيغراسيون يعني الانسان اللي كان كيريسبيري كيتنفس ما كايناش ديزانتيغراسيون اون فوا الانسان كيموت كتبدا الديزانتيغراسيون اذا في اللحظه ديال الوفاه كتبدا الديزانتيغراسيون ولا بدات الديزانتيغراسيون في الجسم ديالنا غنعرف لاج معاش مات داك الشخص دونك تبع معايا الا كان السيكل فيرمي با ديشونج كتبدا الديزانتيغراسيون وكنعرف لاج ديال الكادافر دونك ها انت عقل داتاسيون ابسولو كنستعمل فيها لينيرجي نوكليير الا كان بيان سور الا كان سيكل فيرمي كنقصد بها يعني با ديشونج باغ اكزومبل ديال كربون راديو اكتيف الا ما كاينش ليشونج بيان سور ديك الساعه ممكن ندير ديزانتيغراسيون وممكن نعرف شنو لاج باغ اكزومبل ديال واحد الكادافر ياك ديال باغ اكزومبل اون روش باغ اكزومبل ديال واحد الفولكان متفقين اكسيتيرا دونك هذا المجال الاول هو الداتاسيون ابسولو المجال الثاني هو لا برودكسيون d'électricité صافي فين هذا الشيء فين ممكن نديروه في واحد الرياكتور في واحد المفاعل نووي متفقين ممكن نصاوبوا الالكتريسيتي دون ان رياكتور هو في واحد الرياكتور مزيان فين ممكن عاوتاني نستعملوا هاد الانرجي نوكليير ممكن نستعملوها فين في الدومين ميديكال علاش pour la destruction ديال من des cellules quelles cellules les cellules cancéreuses تدمير الخلايا السرطانيه اذا معروف بان لي غايون نوكليير شنو كيديروا كيقتلوا جميع لي سيلول اللي كيتكاثروا بالزربه كيديروا ملتيبليكاسيون رابيد من بيناتهم الكونسير غير هو البروبليم راه كنديروا ديستركسيون ديال لي سيلول كونسيروز ولكن كنقتلوا حتى لي سيلول اللي ماشي كونسيروز لي سيلول اللي هما في الكا نورمال بحال لي غلوبول بلون بحال الكريات البيضاء كطيح ليمونيتي المناعه ديال الانسان كطيح المهم ممكن تستعملها في دومين ميديكال بحالاش بحال كما قلنا ديستركسيون ديال لي سيلول كونسيروز مزيان هذا مثال عندك ممكن نديرو عاوتاني فين في ستيريليزاسيون ديال من دي زاليمون صافي تعقيم الاغذيه عندك باغ اكزومبل عندك واحد التفاحه واحد البوم بغيتي مثلا ندوز لك مده طويله اش كدير كضرب لينيرجي نوكليير بحال هكا وكدير عليها واحد البلاستيكه بحال هكا وكتخليها دونك كتقتل جميع لي ميكروب وكتكونسيرفيها بحال هكا غير هو في لومبالاج كنكتبوا باننا نستعمل الانرجي نوكليير مثلا نستعمل مثلا الكوبالت اكسيتيرا دونك هادو هما لي دومين ديتيليزاسيون ديال الانرجي نوكليير مزيان تري بيان دونك عندنا واحد لامباكت ديال الانرجي نوكليير امباكت دينيرجي نوكليير مزيان الحاجه الاولى هو الدومين ديتيليزاسيون الحاجه الثانيه هو لامباكت ديال الانرجي نوكليير دونك الا وقع واحد لانسيدون دون ان رياكتور s'il y a un incident dans un réacteur واحد المفاعل نووي وقع فيه واحد الحادث وانفجر شنو غيوقع واحد الفويت وشنو غيوقع propagation des rayonnements
nucléaire. هاد لي غايونمون نوكليير مالهم كينتشروا في جميع لي ميليو سو بروباج دون تو لي ميليو كينتشروا في الهواء في لير وفي لو وفي لو سول. دونك الا انفجر المفاعل النووي غنعطيكم مثال بحال هكا ديال تشيرنوبل. هاد تشيرنوبل هادي من انفجر هاد المفاعل النووي في تشيرنوبل شنو وقع البروباغاسيون ديال لي غايونمون نوكليير. من انتشروا هاد لي غايونمون نوكليير شنو كيوقع؟ كتلقى مثلا واحد الشخص غادي ما عليه ما به وجايين لي غايونمون باق مي كيصطادموا معاه اش كيديروا داك الشوك مع لي غايونمون نوكليير اش كيدير دي ميوتاسيون في الADN مزيان. دونك اول حاجه شنو هي الريزولتا؟ دونك كيبانوا هنا كتبان mutation au niveau de quoi d'ADN. شنو كيبانوا des cellules cancéreuses. شنو غتكون النتيجه؟ ديسي غيبانوا الوفيات هاكاك. دونك الانرجي نوكليير اخويا راه صعيبه فيها بروبليم مزيان. هاي كدير ميوتاسيون في الADN ممكن دير كونسير ديال لو سون ديال عده بلايص في الجسم ديالنا. ثاني حاجه malformation embryonnaire تشوهات جنينيه. الجنين ممكن تكون واحد لا فام في واحد لا فاز دو غروسيس مرا حامله غاده هذاك لو شوك مع لومبريون دونك يوقع ميوتاسيون او نيفو ديال لومبريون على مستوى الجنين. وشنو كيوقعوا تشوهات في الADN والله يحفظ كيكونوا تشوهات خلقيه هاكاك. اذا عنده امباكت على لا سونتي. هادشي بالنسبه للانسان. بالنسبه للتربه لي غايونمون نوكليير كانوا في الهواء غيهبطوا حتى للتربه حتى لو سول كيقتلوا لي زيتر فيفون دو سول. حتى في لو كيدخلوا حتى لو كينتشروا حتى في الماء كيقتلوا لي بواسون لي زيتر فيفون ديال الميليو اكواتيك. يعني الانرجي نوكليير هي مزيانه اللي كنستعملوها في عده مجالات ولكن عندها بروبليم كبير على لا سونتي. بروبليم كبير بزاف. الا وقع واحد الرياكتور انفجر مشكله. دونك دابا هنا هادشي حنا فهمناه. كاين عاوتاني خطوره اخرى انهم كيقيسوا لي غاميت كيكونوا دي ميوتاسيون جينيك طفرات وراثيه. دونك وحتى الابناء الله يحفظ من بعد الابناء كيبانوا عندهم دي مالادي. يعني هاد الناس هادو اللي في تشيرنوبل في اوروبا في اوكرانيا عانوا بزاف نايش من هاد الانفجار اللي وقع. حتى في فوكوشيما حتى في اسيا في اليابان. دونك هذا بروبليم كبير ديال الانرجي نوكليير. خصنا نردوا البال الا وقع انسيدون على مستوى هاد الانرجي. دونك ها لي زافونتاج ديالها فين كنستعملها ها البروبليم ديالها مزيان. دابا هاد الانرجي نوكليير ملي كنخدم بها عندنا ديشي. دونك عندنا لي ديشي نوكليير لي ديشي نوكليير. دونك عندنا واحد المشكل شكون هو لا جيستيون ديال لي ديشي. كاين اللي غيقول يا استاذ دابا هاد الشيء فين ممكن يحطوه ليا؟ ممكن يحطوك في دوكيمون ولا في QCM. عرفتي في QCM ممكن يسولك يقول لك عطيني فين كنستعمل لينيرجي نوكليير ها انت، او يعطيك شي كيما عطاهم في 2017 في 2017. ديجا خدمت هاد ليكزارسيس في اليوتيوب ديجا كاين، ممكن نخلي لكم اللين ديالو واللي بغى يتفرج وبدا يبريباري راه غتلقاوه في اللين ديسكريبسيون. دونك لي ديشي نوكليير كيفاش حنا غنقسموا لي ديشي نوكليير؟ لي ديشي نوكليير كيتقسموا على حساب جوج ديال الحوايج. انا الا قلت لك شنو هو الفرق ما بين اليورانيوم والكربون، شنو هو الفرق ما بين اليورانيوم والكربون؟ غنسولك قول لي شنو الفرق بيناتهم. الفرق بيناتهم جوج باينه. اول فرق بيناتهم هو لا ديوري دو في. لا ديوري دو في شحال هو كيدير ديزانتيغراسيون، شحال هو كيدير ديزانتيغراسيون. راه كاين اللي كيدير 300 عام، 300 عام هو كيدير ديزانتيغراسيون، اكثر من 300 كاع هو كيدير ديزانتيغراسيون. نتوما عارفين هذا الشيء ممكن يوصل حتى آلاف السنين هو كيدير ديزانتيغراسيون.
وتخيل معايا هادو اللي في تشيرنوبل وعندك هذاك الغيونمون الاف سنه كيدير لي ديزانتيغراسيون، دونك مشكله كبيره. دونك عندك لي ديشي نيوكليير كيتقسموا لعياش، عندنا دو كريتير دو كلاسيفيكاسيون شكون هما دي كريتير دو كلاسيفيكاسيون؟ اول حاجه لا ديوري دو في صافي بلس لاكتيفيتي كاين نشاط كنقسموهم على حساب النشاط كنقسموهم على حساب لا ديوري دو في صافي عقل. لي ديشي نيوكليير كنقسموهم على حساب جوج ديال لي بارامتر هما لا ديوري دو في بلس لاكتيفيتي. دونك انا غنديرها هنايا سو فورم بحال طابلو، هادي كنحطوها لهم في 2019. دونك هنا غندير لك مثلا عندنا هيا بي سي بحال هكا هنا تي اف هذا تخي فيبل. عندك كاين نوع كاين تيب كاين بي وكاين سي. غير كاين وكاين تخي فيبل. دونك بيان سور هذا شنو غيكون عنده؟ غتكون عنده لا ديوري كيفاش دايره؟ ديوري دو في، وغنقسمو قلنا على حساب لا ديوري دو في وعلى حساب لاكتيفيتي صافي مزيان. دونك قلنا بان هذا شنو عنده ديوري دو في فابل ضعيفه، صغر من 300 عام، صغر من 300 عام. ما لاكتيفيتي حتى هي اكتيفيتي فابل. زيد لا ديوري دو في ديال ديما ديوري دو في اللي هي فابل ما كديباسيش 300 عام. في كنستعملو مثلا فين ممكن نستعملوه مثلا هنايا في الدومين ميديكال مثلا، هذا غنستعملو مثلا في الدومين ميديكال مثلا صافي تري بيان. لاكتيفيتي هنا لاكتيفيتي كيفاش دايره؟ فابل ا موين ضعيفه حتى المتوسطه. بالنسبه للبي و سي مالهم؟ عندهم ديوري دو في الفي، كيفاش دايره؟ الفي يعني اكثر من 300 عام، كديباسي 300 عام. ديوري دو في الفي اكثر من 300 عام. هنا لاكتيفيتي مالها؟ لاكتيفيتي فابل هنا لاكتيفيتي كيفاش دايره؟ لاكتيفيتي فورت. اذا سي عنده كلشي طالع، لا ديوري دو في كديباسي 300 عام ولاكتيفيتي فورت. فين ممكن نلقى السي؟ ممكن نلقاه في الرياكتور، في الكور ديال الرياكتور، في القلب ديالو، في الكور دو رياكتور. يعني تخيل معايا انفجر واحد المفاعل نووي، شكون هو التيب اللي غيخرج؟ ناري غيخرج تيب سي. عرفتي تيب سي لا ديغي دو في ديالو الفي 300 عام وكيدير اكثر من 300 عام وكيدير ديزانتيغراسيون اون بليس اكتيفيتي ديالو فورت، يعني ملي كيصطدم مع شي سيلول غيدير فيها الميوتاسيون نيشان كونسير. دونك هذا صعيب الله يسر اللي كيكون في لي رياكتور. دونك سي عنده كلشي فورت، بي عنده لا ديوري دو في الفي و لاكتيفيتي فابل، العكس عنده لا ديوري دو في فابل. اذا بي و سي عندهم لا ديوري دو في الفي، غير بي عنده لاكتيفيتي فابل و سي عنده لاكتيفيتي فورت. عنده لا ديوري دو في فابل اقل من 300 عام بالنسبه بيان سور لي نوايو. هنا لاكتيفيتي فابل، هنا فابل ا موين. مزيان. دابا حنا كيفاش غنتخلصوا من هاد لي ديشي؟ حيت لا بقاو واش ممكن نشد لي ديشي ونلوحهم في الديشارج نيوكليير؟ راه مستحيل نشد لينيرجي نيوكليير ونلوحها في لاتموسفير. غدير ديزانتيغراسيون. دونك جميع لي زيتر فيفون غيكونوا مناسي باش يكونوا اتان، لي زانديفيد يكونوا اتان باش يتصاوبوا بالكونسير. دونك شنو كنديروا؟ كنشدوا لي ديشي ياك وكنديروهم في البيطون، كنبنيو عليهم بحال هكا، سواء في البيطون وكنديروهم في الزاج وكنديروهم في البيطون كنبنيو عليهم. وشو كنديروا؟ كندفنوهم في دي بوي، في واحد الابار تحت في باطن الارض وكنخليوهم صافي. هذا هو الحل ديال لي ديشي نيوكليير
صافي دابا نهضرش على الانرجي نوكليير فين كنستعملوها لامباكت ديالها لي تيب ديال لي ديشي ديالهم وكيفاش كنتخلصوا منهم صافي دابا غندوز للانرجي غونوفلابل دابا هاد الانرجي غونوفلابل الانرجي نوكليير علاش كنستعملوهم باش كنعوضوا الانرجي فوسيل حيت الانرجي فوسيل شنو كدير ليفي دو سير اما الانرجي نوكليير و الانرجي غونوفلابل ما كيديروش ليفي دو سير ما كيسبوش ليفي دو سير هما البوليسيون ديالهم ضعيفه بزاف بارابور لينيرجي فوسيل دونك الا هضرنا على الانرجي دابا انرجي اش من انرجي الانرجي غونوفلابل انرجي غونوفلابل الانرجي غونوفلابل الغوندومون ديالها ضعيفه بارابور لمن ضعيفه بارابور لينرجي نوكليير الانرجي نوكليير الغوندومون ديالها الفي نستعملها في الدومين ميديكال في الالكتريسيتي في الداتاسيون الى اخره هذه لا ما يمكنش مثلا نستعمل مثلا في الداتاسيون مستحيل واش فهمتوني واش مثلا في الدومين ميديكال باش نقص الكونسير ما يمكنش دونك هاد الانرجي غونوفلابل الغوندومون ديالها طايحه بارابور لمن بارابور لينرجي نوكليير دونك شنو ديفينيسيون ديال الانرجي غونوفلابل واحد التلميذ كان سولني واحد النهار قال لي استاذ واش ممكن نعتبروا الانرجي غونوفلابل الانرجي نوكليير انرجي غونوفلابل لا الانرجي نوكليير راه ماشي غونوفلابل ماشي كتجدد صافي énergie nucléaire n'est pas une énergie renouvelable donc l'énergie renouvelable شناهي c'est une énergie متفقين qui provient d'une source naturelle en permanence كتجي من مصدر طبيعي بيرمانونس يعني ديما بحال مثلا لو سولي ديما كيعطينا لي غايونمون هذا مصدر طبيعي اون بيرمانونس يوميا عندنا الاشعه ديال الشمس متفقين ولا الطاقه الريحيه الريح راه كاين سورس ناتوريل متفقين ولا الطاقه المائيه دونك سي اون انرجي كو بروفيان دون سورس ناتوريل en permanence et qui engendre moins de polluants كتعطيك داكشي ديال الملوثات كيكونوا قلال بزاف بالنسبه ديال التلوث بالنسبه للانرجي غونوفلابل شكون هما الانرجي غونوفلابل اللي كاين باغ اكزومبل كاين لينرجي سولير وكيف ما كتعرفوا في الانرجي سولير كنصاوبوا به الالكتريسيتي متفقين دونك الانرجي سولير عندنا دي بانو هذوك لي بانو دوك الالواح الشمسيه كتجي الانرجي بيان سور الانرجي سولير كتضرب في هذوك لي بانو كدير شوك مع لي بانو كتحرك لي زيليكترون وحنا كنعرفوا بان لي فوتون هما الاشعه ديال الضوء ملي كيديروا واحد الشوك مع البانو كيحركوا دوك لي زيليكترون اللي كاينين وكيوقع الموفمون ديال لي زيليكترون وكيوقع الكرياسيون دان كورون الكتريك انتاج تيار كهربائي صافي دونك لينيرجي سولير كنديرو باش كنصاوب باغ اكزومبل الالكتريسيتي ها هي الطاقه الشمسيه مزيان تري بيان من بعد شنو عندنا لينيرجي ايوليان الطاقه الريحيه علاش كنستعملها بيان سور كنستعمل باش كنصاوب الالكتريسيتي عندنا بيان سور هاد لينيرجي ايوليان ممكن نديرها في وسط من البحر في وسط من الاوسيان ونصاوب بيان سور هادوك لي توربين دوك المحركات اللي كيعطيوني الالكتريسيتي ممكن نصاوبهم في وسط من الاوسيان علاش يكون البرد طالع في المحيط او ممكن نستعملهم حتى في لا سيرفاس تيرستر مزيان هاد الانرجي ايوليان الطاقه الريحيه كاين عاوتاني لينيرجي هيدروليك ولكن انا غنعتمد على هاد الجوج بزاف علاش حيت عندنا مشكل في الماء دونك اللي غيعوض ليا لينيرجي فوسيل غنعتمد بزاف على على السولير والايوليان وكاينه لينيرجي جيوتيرميك طاقه ملي كنقول جو هي لا تير
اذا في لاتير شنو كنديرو في لاتير؟ في لاتير كنديرو دي كانو بحال هكا، كنديرو دي كانو بحال هكا بحال هكا، وكندخلو الماء من هنا، كندخلو الماء من هنا. شنو كيوقع ليه؟ بحال هكا مثلا، كندخلو الماء مثلا بحال هكا، ها هو كيمشي مثلا. شنو كيوقع ليه؟ كيتبخر، حيت كنعرفو بان في البروفوندور او نيفو دو لا بروفوندور لا تمبيراتور اوغمونت، كيتبخر وكيبدا كيسخن ليا هاد المنطقه هادي، مثلا في شي ميزون ولا في شي حاجه كتسمى انرجي جيوتيرميك، جيو حراريه اون عرب. كاين عاوتاني البيوكاربورون، بيوكاربورون اللي كنصاوبو منين؟ انطلاقا من لي زيتر فيفون، دونك هادو كلهم كيتسماو دي زينيرجي رونوفلابل. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الفيديو هذا. شنو بقى لينا؟ بقى لنا لو كونترول ولا لي زانديس دو كونترول دان ميليو ناتوريل اللي هما دي بي او 5 دي سي او. هادو مهمين بزاف بالنسبه للميليو اكواتيك، خصوصا دي بي او 5 متفقين. وكاين الاي بي، هذا لانديس بيوتيك غنشوفوه سوا بالنسبه لو سول سوا بالنسبه لو. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد